السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم معايا في اسماء في المطبخ. النهارده جايلكم بفيديو جديد. حطي لايك للفيديو واشتركي معايا في القناه لو اول مره تشوفيني، من كلمه اشتراك الحمراء اللي تحت الفيديو، وكمان فعلي الجرس عشان يجيلك اشعار بكل الفيديوهات اللي انا بنزلها. معلش لو بتاخر عليكم في الفيديوهات، بس والله بيكون غصب عني. انا الفيديو ده اصلا مصوراه بقالي كذا يوم، بس ما كنتش لاقي وقت ان انا اعمله مونتاج وكده. المهم انا زي ما انتم شايفين كده بدأت اليوم. قبل ما نبدأ تعالوا نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كانت عندي لحمة وكنت عايزة اعمل لحمة وكده، فبدأت اليوم ان انا جبت حلة من غير اي مادة دهنية ولا اي حاجة خالص، ورحت نزلت بقى باللحمة بعد ما اديتها شطفة كويسة، وبدأت كان انا اشوح فيها من غير اي حاجة خالص. بسيبها كده تتشوح، وزي ما انتم شايفين بتنزل ميتها وبتنزل كل اللي فيها. طبعا ده بيساعدني ان المسام بتتقفل بسرعة بتاعة اللحمة، بتستوي على طول، وكمان بتديني شوربة حلو. المهم بقى هنا كنت مسخنة مية عشان زي ما قلت لكم ما عنديش كاتل. الكاتل فيه مشكلة وكده، طبعا قطعت بصلاية طماطماية حبهان، ورق لوري، فلفل اسود حب، ونزلت بقى نكهي الشوربة باللي انت تحبيه. المهم وغطيتها وهديت عليها النار، يعني هسيبها تغلي، واول ما تغلي اروح مهديه النار خالص. وكده يبقى جهزت اول حاجه عندي في الاكل وهي اللحمه. كل ما تحطي منكهات حلوه في اللحمه، كل ما هتحسي ان هي طعمها حلو. في ناس كمان بتحب تحط فلفل جزر كده، بس انا بصراحه الفلفل والجزر والحاجات دي بحب احطها في الشوربه بتاعت مثلا حاجه كده تكون حاجه مدبوحه، يعني مثلا كوارع، لحمه راس، مش عارفه الحاجات دي. المهم بقى هنا خلصنا اللحمه، وتعالى بقى نشوف الحله التانية دي عملنا فيها ايه. جبت بصلايه قطعتها صغير، وجبت كده فصين توم، يعني فرمتهم كده على الهون يعني كده او في الكبه، ورحت شوحتهم في زيت. وبعد ما هما بيتشوحوا كده عملت نوعين من الطبيخ، بس انا في الحله دي سلقت على مرتين. اول حاجه سلقت شويه فاصوليا بيضه، وبعد كده سلقت شويه لوبيا، يعني انا كنت عايزه حاجه وجوزي كان عايز حاجه، فعملنا الاتنين. المهم فبعد كده رحت جايبه صلصه من اللي هي المتسبكه المتفرزه عندي. هنا بقى كان ابني يعني ملكوش دعوه كان ابني بيلعب في النور. المهم سبكت صلصه على للحاجتين مره واحده، وسبتها كده تتسبك على النار، وكنت سلقت الفاصوليا وركنتها، وسبت اللوبيا تتسلق. وطبعا اللحمه كانت خلاص اتسلقت معايا. وبعدين بقى هنا كان جوزي بقى كان بقاله فتره عايز السمبوسك وكده، وجه في اليوم ده راح مطلعهولي حطني قدامه الامر الواقع، قال لي لا انا عايز النهارده سمبوسك، يعني عايز سمبوسك. كان يوم اجازه يعني وكده، فقلت له طب خلاص ماشي. المهم بقى طلعت السمبوسك، فكت معايا، ولا طلعت فراخ ولا لحمه ولا اي حاجه، كده كده احنا عاملين طبيخ وكده. فرحت مطلعه، كان عندي طبقين، واحد جبنه رومي وواحد جبنه موتزاريلا. وجبت كده طماطم قطعتها قطع صغيره، وجبت فلفل برضو قطعته قطع صغيره. عايزه اقول لكم السمبوسك بالطريقه دي بجد روعه فوق الروعه. انا كنت حاسه ان انا باكل بيتزا، بجد كنت حاسه ان انا باكل بيتزا. وهتشوفوا شكلها في الاخر، والمطه اللي فيها حاجه كده، يعني روعه. هي بس كان ناقصها زيتون، بس طبعا يعني الزيتون بيدينا حدوقيه شويه، فالجبنه الرومي عملت كده. المهم مسكت بقى السمبوسك بعد بسيبها تفك خالص، عشان لو حسيت انها ناشفه هتتكسر معايا. وبدأت فردت كده كام واحدة على الرخامة عشان أنجز يعني في الوقت، وحطيت حبة جبنة رومي، بعد كده حبة جبنة موتزاريلا، شريحتين فلفل، شريحتين طماطم، وبقيت ألف كده زي ما انتوا شايفين. بصوا كده اهو، انا عملت كذا مرة معاكم عشان اللي مش بيعرف يلفها يشوفها بتتعمل ازاي. انا بحط في النص كده في الاول خالص، وبلف بالجنب، وبعد كده بروح يمين وشمال لغاية ما بتتلف معايا بشكل مثلث كده زي ما انتوا شايفين. عايزه اقول لكم تقدري تفنني في السمبوسه دي زي ما انت عاوزه. تقدري تحشيها جبن، تقدري تحشيها خضار، تقدري تحشيها جبنه براميلي او جبنه البيضه، الجبن السايحه دي عادي. تقدري تحشيها فراخ متشوحه زي الشاورما كده، لحمه مفرومه، سجق، اي حاجه تقدري تحشيها اللي انت عايزاه. بس انا من مفضله الجبن يعني للسمبوسك وكده، جبن او فراخ، انا بحب الحاجتين دول اكتر حاجه في السمبوسك. المهم بقى زي ما انتوا شايفين كده طلعت شرايح تانية برضو، وبدات كده ان انا الف السمبوسه. بص ما اخدتش معايا اي وقت خالص، انا بحط كذا واحده جنب بعض عشان انجز مع نفسي يعني في الوقت وكده. المهم بقى عايزه اقول لكم ان نوع الجبنه دي حلوه جدا جدا جدا. الجبنه دي يعني مش هقول لكم بقى اسماء ولا سوبر ماركت ولا كده، انا بجيبها عادي من الناس اللي هي بتاعت اللحوم المجمده. بجيب الاطباق دي بتبقى جاهزه عندهم.
عايزه اقول لكم بجد انا جربت الاكياس، النوع ده احسن بكتير من الاكياس، بتمط وهتشوفوا في الاخر برضو كانت عامله ازاي معايا. كنت بشتري الطبق ده مش عارفه ب10 او ب12، يعني مش عارفه دلوقتي بقى سعره ايه بصراحه، نظرا يعني لغلو الاسعار وكده. المهم بقى ايه، عشان احنا لفينا وخلصنا. طبعا الجزء الاخير ده انا سبته عشان اوريكم انا عملت ايه. انا بجيب معلقه دقيق وسنه ميه واعجنهم مع بعض عجينه تكون يعني سايله، مش سايله قوي يعني تخينه شويه، وبروح مقفله كده طرف السمبوسك بايه، بلزقه كده في بعضه بالاخر. لما بتعملي الحركه دي بس تمسكيها كده ثانيه عشان تقفل مع نفسها مع بعضها. الحركه دي بتخلي مفيش ولا واحده من السمبوسك تفتح معاكي، ولا تدخليها بقى لجوه، ولا تقطعي حته منها زياده، ولا اي حاجه. انت زي ما انا بعمل كده، معلقه دقيق وسنه ميه واعجنيهم وحطيها كده على طرف السمبوسك من الاخر، هتلاقيها اتقفلت معاكي ويستحيل تفك بعد الطريقه دي، لان اصلا كده كده السمبوسك عباره عن عجينه يعني فهتقفل في بعضها. المهم بقى هنا ايه، بصوا زي ما انتوا شايفين ما شاء الله عملت كل كميه الطبق ده سيرفيس كبير، وما شاء الله نص كميه الجبنه الرومي والموتزاريلا فضلت قاعده معايا. هخلص بقى كده كل كميه السمبوسك اهو، انا قلت لكم بقى شرح تفصيلي النهارده، اليوم كان على السمبوسك النهارده. المهم بقى ايه، قفلت كده كل الكميه اللي عندي. بصوا بقى خدوش معايا اي وقت خالص، اي حاجه كده ايه سريعه كده تقفلي بيها عشان خاطر ايه ما تفتحش معاكي يعني في الزيت وكده وانت بتقليها. وطبعا الناس اللي عايزه الدايت، في ناس بتحب تدخلها الفرن، يعني بترصها في صينيه كده وتديها رش يعني مسحه كده من الزيت وتدخلها الفرن. بس انا بصراحه قليتها يعني عادي في الزيت. شايفين ما خدتش معايا اي وقت ازاي. هنا بقى في الوقت ده كانت اللحمه اتسلقت والصلصه اتسبكت والفاصوليا اتسلقت واللوبيا كانت على النار. المهم بقى ايه، خلصت كده كل كمية السمبوسك اللي عندي، وتعالوا بقى ندخل على الزيت ونشوف هنعمل ايه. هنا بقى كنت خلاص قفلت على الحاجات اللي عندي على النار وكمان عملت رز. وعايزه اقول لكم ان انا ايه، بس الحته دي يعني ايه بصراحه ما صورتهاش. يعني عملت رز وعملت لوبيا والفاصوليا دخلتها جوه الصلصه يعني وكده، وكمان قليت السمبوسك مع نفسي. وتعالوا بقى نرص الحلل ونشوف عملنا ايه جواه. اول حاجه كده زي ما انتم شايفين دخلت كده اللحمه جوه الفاصوليا، يعني طلعت اللحمه من الشوربه وحطيتها في الفاصوليا. عايزه اقول لكم يا جماعه ان مهما تعملي كميه قليله من الحاجات اللي زي البقوليات دي بتفضل بتكتر منك، مش عارفه ليه. انا عملت حبه صغيرين جدا فاصوليا وحبه لوبيا وفضلوا قاعدين يعني قعد منهم شويه. شايفين بقى الصلصه حمرا وحلوه ازاي، دي بقى الصلصه المتفرزه اللي بصوا يعني بتنجزني بصراحه. واللحمه حطيتها جواها، ودي طبق لوبيا اهو، عملت واحد كده واحد كده عشان اللي عايز ده ياكل واللي عايز ده ياكل. وكمان هنا ايه بقى، غرفت كمان شوربة شعرية، عملت طبقين كده صغيرين شوربة شعرية، وطلعت بقى الزيتون. المخلل اللي ماما بصراحة عملتهولي تحفة، حاجة كده فوق الخيال. وكمان الرز عملت يعني سيرفيس، يعني الطبق ده اصلا سيرفيس كبير. بقى غرفناه كده على مرة واحدة، احنا ساعات ايه ما بنحبش نعمل في اطباق ونغرف بقى كله في طبق واحد. المهم بقى تعالى اوريكم السمبوسك العظمة، شايفين بقى من جوه عاملة ازاي. شايفين الجبنه بتبظ منها ازاي، وبصوا بتمط ازاي. شايفين المطه بتاعتها. عايزه اقول لكم بقى دي بقى ولا انواع، ولا نوع غالي ولا رخيص ولا اكياس ولا اسامي، حاجه كده يعني ايه من الراجل بتاع المجمدات. تحفه جدا ومقرمشه وحلوه قوي. بس كده زي ما انتوا شايفين كده اهو، ادي حمرنا السمبوسك وسريعه جدا في التحمير. وعملنا شوربه شعريه ورز بالشعريه، وعملنا فاصوليا ولوبيا وكمان الزيتون. وبس كده، ده كان الفيديو بتاع النهارده. يا رب يكون عجبكم، لو عجبكم بقى ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناه لو لسه مش مشتركين. واشوفكم في فيديو جديد باذن الله، والسلام عليكم.